إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، رب الأرض والسماوات، وعليه المعتمد في المدلهمات، وإليه المفزع في الكربات. خلق الخلق فأحصاهم عددا، ولم يتخذ منهم صاحبة ولا ولدا، وقسم أرزاقهم فلم ينس أحدا. رزق الطير في الهواء، والحية في العراء، والحوت في ظلمات الماء، والدود تحت الصخور الصماء. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، آخر الأنبياء عصرا، وأرفعهم ذكرا، وأجلهم منزلة وقدرا، أكمل الأنبياء شريعة، وأجمل الناس طبيعة، صلى الله عليه وعلى آله وعلى أصحابه ومن استنى بسنته واتبع منهجه بإحسان إلى يوم الدين. يا من عليه مدى الأيام معتمدي، إليك وجهت وجهي لا إلى أحد. أنت المجيب لمن يدعوك يا أملي، يا عدتي، يا رجائي، ويا سندي. يا مالك الملك، يا معطي الجزيل لمن يرجو نداك بلا حصر ولا عدد. ما لي سواك وما لي غير بابك يا مولاي، فامح بعفوك ما جنته يدي. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، اتقوا الله جل وعلا، واعلموا أن التقوى هي مصباح الظلام، وهي دليل الأنام، وهي طريق دار السلام. فالزموها وتمسكوا بها وعضوا عليها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، إن الله تعالى قد كتب الأرزاق كما كتب الآجال، وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها، ويعلم مستقرها ومستودعها، كل في كتاب مبين. فلا إله إلا الله وحده اختص بالرزق والتقدير دون شريك ولا نظير. قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر، ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يرزق الطيور في أوكارها، والسباع في قفارها، والحيتان في بحارها. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. توكلت في رزقي على الله خالقي، وأيقنت أن الله لا شك رازقي. وما يك من رزقي فليس يفوتني، ولو كان في قاع البحار العوامق. سيأتي به الله العظيم بفضله، ولو لم يكن مني اللسان بناطقي. ففي أي شيء تذهب النفس حسرة، وقد قسم الرحمن رزق الخلائق. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن روح القدس نفث في روعي، يعني إن جبريل أوحى إلي أن نفسا لن تموت حتى تستكمل أجلها وتستوعب رزقها. إن نفسا لن تموت حتى تستكمل أجلها وتستوعب رزقها. فاتقوا الله وأجملوا في الطلب، ولا يحملن أحدكم استبطاء الرزق أن يطلبه بمعصية الله، فإن الله تعالى لا ينال ما عنده إلا بطاعته. فإن الله تعالى لا ينال ما عنده إلا بطاعته. أيها الإخوة المؤمنون، إن الحديث عن الرزق حديث ذو أهمية بالغة،
وخاصة في هذا الوقت الذي ضعف فيه إيمان كثير من الناس، وضعف فيه يقينهم بالله، وقل فيه اتكالهم على الله، وعظم تعلقهم بغير الله. أين إيماننا بأن الله هو الرازق وهو الرزاق؟ أين إيماننا بأن أرزاقنا في السماء، وفي السماء رزقكم وما توعدون؟ أين إيماننا بأن أرزاقنا قد قسمت وفرغ منها قبل أن نوجد على ظهر هذه الأرض؟ عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: كتب الله مقادير الخلائق قبل أن يخلق السماوات والأرض ب50,000 سنة. كتب الله مقادير الخلائق قبل أن يخلق السماوات والأرض ب50,000 سنة. أين نحن عن هذه الحقائق عباد الله؟ أين نحن عن هذه الحقائق العظيمة؟ أين نحن من هذه اليقينيات التي بينها القرآن ورسخها النبي صلى الله عليه وسلم في قلوب أصحابه؟ إن كثيرا من الناس اليوم يعيشون حالة من الذعر والخوف، خائفون قلقون من المستقبل، خائفون على أرزاقهم، خائفون على معيشتهم، خائفون على رزق أولادهم. والله جل وعلا يقول: ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم. إن كثيرا من الناس اليوم قد تعلقت قلوبهم بغير الله، فإذا كان اعتمادنا على غير الله فأين الله؟ إذا كنا نخاف في أرزاقنا غير الله فأين الله؟ إذا كنا نرجو في أرزاقنا غير الله فأين الله؟ إذا كنتم تظنون أن من يعطي الرزق غير الله فأين الله؟ إذا كنتم تظنون أن من يمنع الرزق غير الله فأين الله؟ أين الله؟ أين الله؟ أين الله؟ أين الله؟ نحن نقولها في كل يوم 5 مرات بعد كل صلاة مكتوبة: اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت. نقولها بعد كل صلاة مفروضة: اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت، ولكن لا يفقهها إلا من وفقه الله، لا يفقهها ولا يستشعرها ولا يعرف معناها إلا من وفقه الله. فيا أيها الناس، أرزاقكم مقسومة محسومة، فلا تقلقوا ولا تخافوا، قد كفل الله أرزاقكم وضمنها لكم وأقسم على هذه القضية. قال سبحانه: وفي السماء رزقكم وما توعدون فورب السماء والأرض، فورب السماء والأرض إنه لحق، فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. وقال صلى الله عليه وسلم: لو هرب ابن آدم من رزقه كما يهرب من الموت لأدركه رزقه كما يدركه الموت. وقال صلى الله عليه وسلم: الرزق أشد طلبا للعبد من أجله، الرزق أشد طلبا للعبد من أجله. فمن لم يعتبر بقول الله ولم يكتفي بوعد الله ولم يطمئن إلى ضمان الله ولم يقنع بقسمة الله فبأي شيء يصدق وإلى أي شيء يطمئن؟ قال الحسن البصري رحمه الله: لعن الله أقواما أقسم لهم ربهم فلم يصدقوه. لعن الله أقواما أقسم لهم ربهم فلم يصدقوه. لعن الله أقواما أقسم لهم ربهم
فلم يصدقوه. لو أن في صخرة صماء ململمة في البحر راسية ملس نواحيها رزقا لعبد قضاه الله لانفلقت حتى تؤدي إليه كل ما فيها، أو كان فوق طباق السبع مسلكها لسهل الله في المرقى مراقيها حتى ينال الذي في اللوح خط له، فإن أتته وإلا سوف يأتيها. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولكافة المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. أيها المؤمنون، قال ربنا جل وعلا: وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. كيف لا يطمئن المؤمن بعد هذه الآية العظيمة التي بين فيها الله جل جلاله أنه قد كفل رزق كل دابة تدب على هذه الأرض؟ كيف لا يطمئن المؤمن وهو يعلم أن من أسماء ربه سبحانه الرزاق؟ قيل لأبي أسيد الفزاري: من أين تعيش يا أبا أسيد؟ فكبر الله وحمده وقال: يرزق الله القرد والخنزير ولا يرزق أبا أسيد. يقول هذا الكلام متعجبا، يعني يا سبحان الله، هل يرزق الله القرد والخنزير ولا يرزق عبده المؤمن الذي يوحده ويسجد له؟ وقيل لحاتم الأصم وقال حاتم الأصم رحمه الله: إن لي 4 من النسوة و9 من الولد، ما طمع الشيطان أن يوسوس لي في أرزاقهم. وروي عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: إن أرجى ما أكون للرزق إذا قالوا ليس في البيت دقيق. إن أرجى ما أكون للرزق يعني يعظم رجائي برزق الله جل وعلا إذا قال أهل البيت أن ليس في البيت دقيق، لأن الرزاق هو الله وأرزاقنا على الله لا يقدمها حرص حريص ولا يردها كراهية كاره. ومن ظن أن الرزق يأتي بحيلة فقد كذبته نفسه وهو آثم. فلو كانت الأرزاق تجري على الحجى هلكنا إذن من جهلهن البهائم. الحجى هو العقل. يقول الشاعر: فلو كانت الأرزاق تجري على الحجى، يعني على حسب العقول، هلكنا إذن من جهلهن البهائم. البهائم التي لا تعقل، ولكن الأرزاق كلها على الله جل وعلا. قال سبحانه وتعالى: وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. وقال جل وعلا: ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير. فالرزق بيد الله وحده وهو المتصرف به وحده، وما أعطى إلا لحكمة وما منع إلا لحكمة، لا راد لقضائه ولا معقب لحكمه. ثم لنعلم أحبتي في الله أنه ما نزل بلاء إلا بذنب وما رفع إلا بتوبة. فربما شحت أرزاقنا بسبب ذنوبنا وإسرافنا على أنفسنا، بذنوب أسرفنا فيها أو نعم قل عندها شكرنا. فلنجدد التوبة إلى الله جل وعلا ولنبادر بالأوبة إليه سبحانه حتى يصلح أحوالنا ويقبل أعمالنا. والدنيا عباد الله، الدنيا ليست دارا للنعيم ولا محلا للراحة والرفاهية،
إنما هي دار للعمل، دار خلق فيها العبد لتحقيق عبودية الله جل وعلا، وتكفل الله له بالرزق مدى حياته وأمره بالعبادة، فاعبدوا الله وأطيعوه، اعبدوا الله وأطيعوه ولا تخالفوه فيما نهاكم عنه، فإن الفوز في طاعته، وإن الحياة الطيبة في الإكثار من الأعمال الصالحة. قال ربنا جل وعلا: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. اللهم وسع أرزاقنا يا رزاق يا ذا القوة المتين، اللهم وسع أرزاقنا، اللهم ابسط لنا من رزقك يا رزاق يا ذا القوة المتين، واقض ديوننا يا حي يا قيوم. اللهم اجعل جمعنا هذا مرحوما وتفرقنا بعده معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اغفر ذنوب المستغفرين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم أمواتنا وأموات المسلمين، والطف بأمة محمد أجمعين. اجمع شعثهم ووحد صفهم وقو كلمتهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واخذل الشرك والمشركين، واهزم الكفر والكافرين يا ذا القوة المتين يا حي يا قيوم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.